إياك أن تفكر في هذه الجبال دون دليل، إنها ممتنعة على غير أهلها الذين أطاع الصخر أقدامهم وانزوت لهم جدرانها العالية الملساء. في جنوب المملكة ما بين جازان وأبها اندفع جبل أبيض هائل من باطن الأرض في تحد جريء على ما حوله، وأحاطت به العقبات تهدئ غضبه وتبرز أبعاده بوضوح. وزاد من هيبة منظره إشرافه على أودية غائرة. أليس الجبل في نهاية الأمر مجرد نقيض للوادي؟ والعرب تحديدا لا ينظرون إلى الوادي في علاقة مع الجبل، أو بتعبير أدق حين يربط بينهما لا يستعمل لفظ الوادي، وإنما يتوسل بكلمة أخرى هي الشعب، وهي كلمة غنية الدلالة، إنها إحدى الكلمات الدالة على الجبل، إحدى كلماته وحده التي لا تنفصل البتة عن سياقها الجبلي. قرية تمثل حالة من الانتصار على التضاريس بعد معركة حاسمة بين الإنسان والأرض. استطاع الفاتحون الأكفاء فيها أن يروضوا الجبل وأن ينسلوا حتى قلبه، فيزرعوا داخل تلك الكتلة المنيعة الصماء شروط العيش الطيب والحياة. لكنهم يعلمون عبر المصاعب التي يواجهونها مدى الاحترام الواجب تجاهه. كما أن عظمة هذا المكان الباهر وجماله تتجدد في أعينهم كل يوم، تميل ألسنتهم بالحدى بصوت جبلي مجلجل يستقي لحنه من خمائل ذهبية تصوغها الشمس، وغدران ماء صافية، وبساتين مطمئنة ندية، ونسمات باردة رقيقة. ولقد تطور الكرم لدى سكان الجبل تطورا بديعا، حتى إنهم ليكرمون الضيوف ثم يقولون: أما الطعام فتجدونه في كل مكان، لكننا نريد أن نذهب بكم إلى ذاك المكان الجميل أو ذاك. أليس لطيفا أن يشركوا معهم الطبيعة في إكرام الضيف؟ عليك الهوى جيت فايع من فراق الحبيبة ورزقت قلبي عز جوده وامانه. السلام هذا وانت عز لك السلامة. مرحبا يا جمع من ضالي عداد ما لاح برد صيف في نوى، حياكم الله في مقدمكم وميصالي، ونحن رحب ونعرف سلمنا موى.
تبجيلي، ففضلك فاق وصفي فاق تصويري، وخيرك فوق مسألتي ودعواتي، وسترك عند ذنبي رغم تقصيري، لجودك منتهى شكري وتبجيلي، ففضلك فاق وصفي فاق تصويري، وخيرك فوق مسألتي ودعواتي، وسترك عند ذنبي رغم تقصيري، فأنت الله كافيني وكافلني، وفي تدبيرك اللهم تدبيري، لك الحمد الجزيل فأنت ترعاني، وأنت كفايتي من قبل تصويري، لك الحمد الجزيل فأنت ترعاني، وأنت كفايتي من قبل تصويري، لك الأفضال في ليلي وفي صبحي، لأجلك كل شكري كل تقديري، لك الأفضال في ليلي وفي صبحي، لأجلك كل شكري كل تقديري، لأجلك كل شكري كل تقديري. هيض على خاطري مبدايا مع الرأس اللي تفرع على دار سكانها كلها غالي، أتذكر الربع والدرع ولامات الموالي، وأقول يا وجد عمرنا الشباب وضيمة يا دار وين الرجال مكرمين الجار والضيف، اللي نبهم يريح خاطري ويسر بالي، وين العسل والسمن والبر وغصون الغضاري، وين السوالف وقولة مرحبا والبال خالي، وين الزمن البعيد عن الحضارة والتكالي، يوم
وجهك يقديك وارضك من تجاه من كل حالي. الله ربك وربي أرسل محمد رسوله والدين فيها الأماني. يا لا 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 يا لا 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 والدين فيها الأماني. تمرا وحب وربي لو كان ما جاء رسوله ما كان جات علماني. يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 ما كان جات علماني. لو سرت بعض الدروب واخذت صوله وجوله شفت اختلاف الزمان. يا لا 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 يا لا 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 شفت اختلاف الزمان. أهل المودة دروا بي واصحاب جولي وجوله تلقى في العز زماني. يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 تلقى في العز زماني. كم حن في الخط جيبي للي يشره وصوله كفو صديقا وعاني. يا لا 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 يا لا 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 كفو صديقا وعاني. ما حلا بيت شعر في طرفها المواجد تشتعل لاجل فكل طارش وفاقد فوقها صفر قوم ما تجيهم نواجد. الله أكبر على اللي يهتون البدوى. ما حلا سمرة في وسط ذيك الصحاري والنجوم المنيرة يرقبوها سواري. بالشعر والنوادر ليلهم ليل ساري. الله أكبر على اللي يهتمون البداوة. يا لا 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 لا. سعيد يقول يا غبوني عالزمان الذي فات ويغبوني على عمري وسابق زماني. شيبتني يا زماني قبل ما حان للشيب وتعبتني في حياتي لين هديت حالي. خليت دمعي على خدي كما جار في السيل ووصلتني لبلاد الغرب فاخر حياتي. وكل ما قلت هانت فيقة اللي همومي. الله يا ما تعسك يا روحي في تالي أزمان. كنت أحسب أني مع الأيام بفرح وبهنا وثار وقتي مضى والعمر صدر زمانه. يا لا لا الوثار وقتي مضى والعمر صدر زمانه.
زهوب مزرعية عادم بجيدة ومادية ومدخن حاميه يحمي في العشي والمغادية. هو تغير مزرعك ولا المزارع ما تحبه فين من يحيون عادات الجدود الأولية مثل ما كان الرجال أهل الجنابة النافعية. لو رحل عنا زمان أجدادنا ما تحبه كانت أيام البساطة والمباني من حجارة أخوة متكاتفين الجار يحمي مال جاره ما يخيل في مواجيب العرب والسعد فلا